ومين يوافقني في الرأي إن أوقات أبسط المكونات بتطلع أحلى نتيجة، وكيكة البلح هي الدليل. أهلا بيكم في أكلة وضحكة. النهاردة هنعمل كيكة اقتصادية وسهلة من غير ولا لبن ولا بيض، مكوناتها موجودة في كل بيت. هنعمل كيكة البلح بالدقيق الأسمر. انتوا جاهزين؟ يلا بينا. والمكونات اللي احنا هنستعملها معايا دقيق أسمر وبلح وجوز هند، سكر، زيت، فانيليا، قرفة وشوية ملح، بيكربونات الصودا وبيكنج باودر. يلا بينا نبتدي. واول حاجه هعملها انا معايا 230 جرام من البلح، طبعا شايله البذر بتاعه، يعني 230 جرام صافي. هروح اغسله وهحطه في كوبايه ونص من الميه المغليه. وقبل ما ابتدي في عمايل الكيكه، اول حاجه بجهزها هي الصينيه. دهنتها دهنه زيت وحطيت عليها رشه دقيق اسمر اهو. واول حاجه هعملها انا معايا 230 جرام من البلح متشال البذر بتاعه، يعني 230 جرام صافي، ودول كوبايتين ميه، وممكن استعمل نص كمان على حسب الاحتياج. والميه دي كانت مغليه وسبتها تبرد شويه. هحط هنا بتاع كوبايه كوبايه ونص اهو، وهركنها على جنب اثناء ما انا بشتغل في الكيكه. دلوقتي هحط بقيه الكوبايتين الميه، يعني حطيت شويه على البلح وشويه هنا. هنزل بنص كوبايه سكر ومعلقه صغيره من الفانيليا. هجيب الهاند بلندر وهضربهم. عايزه ادوب السكر. وبعد ما اتاكدت ان السكر خلاص داب، هنزل بنص كوبايه من الزيت وهرجع اضربهم تاني. دلوقتي بعد ما ضربت الزيت والسكر والميه مع بعض، ادي يا دوبك ادي البلح، انا مش عايزاه ينعم خالص اهو، بالظبط اخد له بتاع دقيقتين 3 في الميه الدافيه، يعني قريب للسخن اهو. هرجع احطها هنا بقى. وانت بتضربي ما تضربيش كتير مره واحده، يعني تضربي بالراحه كده وتشيلي، وتضربي شويه وتشيلي. مش عايزاه يبقى معجون خالص، انا عايزه كانه متقطع قطع صغيره عشان ما الكيكه ما تعجنش منك اهو. بعمل كده واشيل ايدي، اضرب ضربه صغيره واشيل ايدي اهو. البلح انا مش عايزاه طري خالص. ودلوقتي بعد ما قعدت اضرب فيهم شويه، بصوا عايزه اوريكم بتبقى ايه، حتت كده بلح صغيره اهو اهو. بصي بتبقى حتت صغيره، احنا مش عايزينها دايبه خالص. ايه، هحط معلقه كبيره مليانه من البيكنج باودر، ونص معلقه صغيره من البيكربونات الصودا، ورشه ملح خفيفه، ونص معلقه مليانه من القرفه. طبعا القرفه براحتك، عايزه تكتري او تقللي ده براحتك. ونص كوبايه من جوز الهند، جوز هند مبشور وطبعا مش مسكر اهو، نص كوبايه. انا بستعمل دايما كوبايات المعيار. واخر حاجه هو الدقيق، دول كوبايتين دقيق اسمر. دلوقتي هقلب فيهم بالراحه، انا مش عايزه تقليب كتير، مجرد المواد كلها تختلط مع بعض، بلاش نقلب فيها كتير. بصوا انا حاسه القوام لسه تقيل، احنا عايزينه زي قوام الكيكه. وادي اهو انا جايبه جنبي نص كوبايه زياده، يعني على بعض كده هيبقوا كوبايتين ونص ميه عاديه من الحنفيه. نديهم تقليبه، مش عايزين نقلب كتير. هو ده القوام المناسب، ولا ناشف قوي ولا طري. ودلوقتي بعد ما غطيت الصينيه بالزيت والدقيق الاسمر، هبتدي اصب الخليط. دلوقتي بصوا هو نازل اهو، بيبقى طري كده. وبس هنخبطها خبطتين. سر نجاح الكيكه ان انت ما تقلبهاش كتير، ولا تبقى تقيله قوي ولا تبقى خفيفه قوي، تبقى قوام الكيكه العاديه اللي احنا متعودين عليه. هروح ادخلها الفرن على 350 درجه فهرنهايت، هخليها على الرف الوسطاني، هتقعد من ساعه الا ربع لساعه. ودي اضافه لو مش عايزاها بلاش منها، بس انا بحب طعم القرفه في الكيك، فانا هديها رشه قرفه من فوق. بصوا ريحتها تحفه، ريحه البلح مع القرفه مع جوز الهند معبيه البيت. دلوقتي جه وقت التجربه. بصوا طريه خالص ازاي، هي بصوا طريه ازاي خالص اهو. بصوا الطراوه بتاعتها، عايزاكوا بس بصوا طريه ازاي. خلينا نجربها سوا. وميكس البلح مع القرفه مع جوز الهند مدي طعم رائع. اتفضلوا معايا. ويا رب يكون فيديو النهارده عجبكم، واشوفكم المره الجايه. يلا باي.